انما سو يحيى ايضا اللي كان 8 جويلية هضرت في فرانينا كين هضرت déjà في لاسن يعني مساكيت ام كيد ناكشيني ماشي الخارين دي سارون سيت مورت نسن ام كيل زين رولنا كان l'Europe نون دا نارون دارت مورتنا خاطر يسروليت لاز يسروليت القرا دي تمورت نسن. بصح ولدينا حمدو يحيى يرد في الاسماء Amnesty International سكي يرد سلق صحفه ولا قدينا هناك يا c'est du racisme وتمورت الجزائر ماشي العوايد باش دينا ولا كي surtout يعني يحيى ام كي دنان يعني c'est pas n'importe qui, c'est un poste quand même. انا اكيد هناك كيف مي يقطع اسم الوقت تموت يعني وحزبنا او يتكنا le droit de réserve يعني le sens de la responsabilité يعني est-ce que ازايري est-ce que يوم المسؤول اللي يقطع اسم تموت غادي يقبل ما دينينا في الجزائريين وإذا كدي الحراجه وإذا يروحون تمورا اوروبا الطليان فرنسا نغند النظام ادي اديني باللي ويجي دي عربنا ويجي دي قبيلين دي يستوين ونقبل على خاطر تاع الهلاكات على خاطر داوين الحوايج نديرين تموت معاه نشتاقي بالعيب هم قران تموت مي غادي نشتاقي بالجنب باللي السبتوسان واجي ما كان ويخدم على les intérêts l'Algérie ويخدم على يعني الفايدان تموتي نس ما كان كاين هات يتجنب الغيظ نس نقول يكونترول ايماني نس على خاطر يزرع الساعة الطاس نتغاوسي وين يعنان يدي هات يبغى هذه سون اكل سكوندالاكين جعنان يعني c'est bras droit وذوك لم يزس هاي كرينا غلا فانا بوشوارب هذا نسقاوس ومن بعد mais انشتاقين ني غاك c'est une chose très grave, c'est une atteinte à la dignité humaine et c'est une atteinte à l'image de l'Algérie, à l'image de l'Algérie humaniste, à l'image de l'Algérie révolutionnaire et à l'image de l'Algérie solidaire qui a été toujours auprès des peuples qui combattent pour leur autodétermination. Donc, أول يكفى يبقى لحالين العزاكي ماشي تمزواروت ماشي تنجاروت نظرات باللي يعني يتلقى بكرين فلاين يعني ديباسين يعني les limites mais باش وكي دار كذا كي تواخدم وكي زمان يخدم n'importe quoi وكنا بيتصور البغين. ثقي تمسات ان شاء الله بالك هاد نغالا غورس وسنة قدي الحنا دوقا دوغالا غار تمسات بوساكي سي مقران في la polémique كي سمكتي يعني وقاعد يتسولنا ام كي تخلق la polémique كي تفقد سي سكاولي دينا ما ستبون وكذا ونغلا فكا جديد l'industrie دينا يعني 70 مليار دينار كي روحون c'est l'industrie ديال الوقت بوشوارب donc وكيك جان وي حيا يراد يعني غادي الحال خاطر بوشوارب ديالنا مغناس وكافارينس ثاني اش الفضيحة دينا نغلا فكذا جديد l'industrie كينا finalement تيجي كوريا سيكينا l'industrie كيت كوريا كلش دا غبار روانن كلش دا سكيدف يعني on سعر une importation une exportation كوريا سنتامبورتي c'est une importation déguisée يعني وكي السباطه مقراتي دي خلقن la polémique. يعني ما كنا تموت وقتي كنا les scandales وقتي ترى غاوتي وين وقتي ناري غولي وكنا كاين هذا غدر نون غولي تنشطاكين يعني ذاتي كي كان اوزم ديرين تموت نظري اسمي ما تسلال دي سوالو ودود دايرات قار تقشوف يعني سلاح l'austérité نوفني طفل ال monopole نوفني من تزرم تنتموت فرق نسقي قال سن قال تربويا عاقي قلانا يبقى شوف تنتموت باش كني كاين يعني ما من اذا من تموت نظرا ويجي كل فين اثنين ويجي يعني اذا لم يتنغلات l'industrie عندها في كنان السوفا طوموبيلات على دي فوني تواخذ من يتموتنا voiture made in Algeria تغال le scandale made in Algeria يغال نغاك العار فوزنا ومنا يعني خاطر نشتاقين يبقند باللي الحكومة تموت الجزائر توقف التخنانسين مرات وليد كان ويجي كي كتنهضر في الشركات كاينه رونو هيونداي تحكوت فولكس واجن طرف سوفاك يعني كنقارن مع المينس العلمي مع مراد العلمي ويجي كل كيما طرف وليد كان يعني يخدم عندها بغانا يعني نكلخنا جدود الجزائري ils ont dupé le peuple algérien. سميت النان اقلا غادي نخدم اللوزينات عندها نسوفا في كرياس يتواخذ في الجزائر يموت الجزائر، لانه يعني نستخدم المزاين الجزائريين، يعني نكونوا ولا شما اور يلي l'emploi، اور يلي يعني le retour sur investissement، اور يلي une intégration nationale par rapport à cet investissement. يعني ولا كان باللي تزرين في حدود الجزائري يعني transfert illicite illégal يعني de l'argent public، du trésor public، يعني c'est un blanchiment d'argent déguisé. يفانا برا تموت مادام تولي شحال ils ont bénéficié، يعني la TVA نقصنا la TVA، الناس l'IBS، يعني l'impôt sur le bénéfice des sociétés، 5 سنين تنقصات شحال les taxes. هو كميكي باش كنا سوبون كاروس soi-disant l'usine الجزائر يغلاين كثر فينا كنا عندنا وين عندنا importer مورا برا يعني زين يقبل على الاقل. Justement اسم قران مثلا مقرانا ولا قدنا اسم قرانا ولا قدنا اك مثلا مقرانا، اسمحي كان اسم قران، اسمحي ضد في la TVA، يعني les bénéfices كي بوين les usines كي فينا اساكي صباح غميسن هضران، يعني بالك le pouvoir décidé d'enlever هذيك les bénéfices خاطر pour les usines qui sont plus considérés comme des investissements mais c'est des importations. Donc سن يعني واقي pour confirmer شو الدنيا ذاك. بصح وكين ولكن ثلاثة تاكي فهم شرا يعني الخبارات جرميس في الجزائر على حساب يعني طبعا الحكومة تبون يخدم فاش قاموا يعني ثلاثة نغلافين نغلات يعني l'industrie الصناعه، نغلات تدريم في الماليه، نغلات اما l'intérieur، يعني داخل انكا هذا الشيء هو كميتين ادست فكرات تبغى تاكين ياكو ال scandale كيزران على حساب مثلا ميغن 400 مليار، je pense 400 مليار de dinars de redressement fiscal. نكون سوق هذا الجيل الجديد هاتي بنيني سيدرين في الجزائر الى قد دوغال خزانة من الجزائر دوغال يعني في حدود الجزائري، oui، pour le redressement fiscal et même plus. نكون نتنازل الى تقول حبس هذا اما كنت تدني من يعني تزيان عندنا قبل تاكي من الناس باللي هات ما نتاع البرلمان يتسعن شرعية يتسنى ولا في زرفان تبدو دين استلاقه هات اولي تنزو غادي تشوف غادي تثبت قاموس رينا بينا في une commission d'enquête pour concernant ce scandale. لانتيك الى قال تم تتاكيد غتعدي ما كان عندك تمثال في منزا يعني سوناتراك 1 2 يعني l'autoroute est-ouest، يعني les scandales BRC تمثالين كي كل شيء. لانتيك الى ادزمن مثلا نيا تتبت il y a une volonté politique réellement de changement عندي la justice. فيرانتيك تلاق كنقارن تهرمت حدود الجزائري تلاق دوغال تلاق فيرانتيك وذي يصوضن اللي حالا les responsables de ce scandale وان عندما لأن تلاق اكتو jugés اون ان سوسما تاعدي كان كي تنتتاكي اما كني كي داين اش مولي ضري. هاسم.